Retour افريقيا. انا بغيت غير نفكر، غير نصور وصافي. كيفاش دابا القجع كيفاش كتجيلو، كيجي واحد اللاعب العام سيدي من الادغال الافريقية حتى المغرب ويديروا جائزة احسن لاعب، يديروا الكره الذهبية من قلب المغرب، وهو كيشوف وكيتفرج، وكيفاش كدير له في خاطرو ان اللاعب ولد بلادو كيتظلم حدا عينو ومن بلادو، وكيديروا كره ذهبية وكيمشي في حاله، وهو كيوجد لهم في الطعام والشراب والمبيت وكل شيء. بغيت غير نتصور كيفاش كيتخيلها وكيفاش كتجيلو وكيفاش كيتقبلها وكيفاش كيسرطها هاد السي القجع. ما فهمتهاش كاع. راه قالوا لك traiteur افريقيا الاول، حتى كنتي traiteur افريقيا الاول. سير اخويا، سير ديرها في السينيغال، ديرها في الكاميرون، وديرها فين ما بغيتي. سير اخويا، ما عندنا ما بغينا بو تنظيم حنا الكره الذهبية، ما عندنا ما نديرو بها، ما عندنا ما نعملو بها، ما غتزدنا حتى شي فائدة حنا، بالعكس ما كتزدنا حتى شي فائدة حنا التنظيم ديال الكره الذهبية، بالعكس كتزيد غير تصرف، تنفق من اموال الشعب، من اموال الجامعة الملكية المغربية، كتنفق غير من اموال الشعب وتبذير اموال الشعب. شنو غتقول لي؟ باللي هذاك الشيء كيتكلف باغي الاتحاد الافريقي بوحديته؟ والله ما خصك داخل تما، بالله والله ما خصك، كتنفق من اموال الشعب المغربي. داكشي علاش حنا ما عندنا ما نديرو شي تنظيم كاس افريقيا، وما عندنا ما نعملو شي تنظيم جوائز لا افريقيا ولا العالم ولا اي حاجة. ما عندنا ما نعملو بهم، مادام انك ما كتدافع، ما عندك حتى شي سلطة، ما عندك حتى شي داخل، ما عندك حتى شي شخصية قوية انك تدافع على مصالح ولاد بلادك. ما عندنا ما نعملو حنايا بالتنظيم الكره الذهبية في بلادنا، ويجي واحد اخر بالكيلومترات يدي الكره الذهبية من بلادنا وحنا كنشوفو فيه. يا traiteur افريقيا، بهدلتينا وحشمتينا وشوهتينا، بالله الا شوهتي بينا. كنعتبرك احد افضل الرؤساء في تاريخ المغرب، فاذا بك انت.